صباح الخير البنات، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده. مرحبا بكم من جديد في القناه، مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله اليوم الرابع من سلسله الرجيم. كيف دوزتوا هاد 3 ايام الاولى؟ نتمنى تكونوا مزيانين وعلى خير. دابا غادي تكونوا ولفتوا، غير اليوم الاول والثاني اللي كيجيو شويه صعابين، بخصوص الاخوات اللي كياكلوا بزاف بين الوجبات و ما عندهمش اوقات محدده للاكل. غادي يجيهم صعيب شويه، ولكن غير الايام الاولى، غير اليومين الاولى، ومن بعد الواحد كيولف على الريجيم. اليوم نهار جديد، كيف قلت لكم اليوم الرابع من سلسله الريجيم. شربت 2 كيسان ديال الماء عادي من الصنبور، غراف كبارين، يعني تقريبا نصف لتر ديال الماء. كل واحد يشرب على القد اللي بغى. دائما تفيقوا تقضيو مسائلكم، شربوا الماء، شرب الماء بكميه كثيره القد اللي تقدروا عليه. عادي، ما عادي، ما في لا ليمون لا كمون لا حامض لا الماء عادي. من بعد ملي كنشربوا الماء كندوزو نوجدوا الفطيرات ديالنا. احسن فطور صحي للريجيم هو زيت الزيتون طبيعي مع خبز الكامل، خبز بنخالته، كيجي زوين ولذيذ وصحي رائع، وكيساعد على الرجيم وكيملأ البطن، وما كيجيكش تجوع، بحاجه صحيه ومزيانه، ما كديرش شحومات. اللي بغى يدير اومليت بالشوفان غدا ان شاء الله ندير معكم. غير بالنسبه للاخوات اللي كل نهار كيبغيو يفطروا بحاجه مغيره على النهار الاخر، انا بالنسبه لي واخا ناكل دائما الزيت والخبز والشاي ما عنديش مشكل، حيت كنبغي هاد الوجبه صراحه. كنبغي الزيت والخبز، حتى كنحماق عليه. ما عنديش مشكل انا نفطر دائما بنفس الحاجه، ما عنديش مشكل. غير في الريجيم واحد خاصو يبدل مره. اللي بغى يدير الشوفان يدير الشوفان. كنوريكم وجبات كل واحد شنو ما بغى يدير، كلهم زوينين، كلهم صحيين، كلهم مزيانين للريجيم. كيف قلت لكم زيت الزيتون، الخبز كامل بالنخاله ديالو، وكاس شاي بدون سكر، ضروري بدون سكر. هذا هو الفطور ديال هذا النهار ان شاء الله. نتمنى يعجبكم ونتلاقاو في الغداء. دابا ان شاء الله غادي نوجدوا الغداء ديالنا، الوجبه ديال الغداء. عندي هنايا شرائح الديك الرومي، شرائح صغيورين ماشي كبار. عندي عصير الليمون، قزبر والثوم، الكمون والفلفل الاحمر. عندي الخيار والخس كالعاده. اللي بغى يرافق هذا الشيء بالخضر، لاريكو، القرع الاخضر او القرع الاحمر، اللفت، ملفوف، اي حاجه عزيزه عليكم الخضرين يمكن لكم ترافقوها معاه. انا هذا الشيء اللي غادي نتغدى ان شاء الله. غادي نبشر الثوم فوق صدر الديك الرومي، ما تنساوش البنات شرب الماء والرياضه، واخا غير في المنزل. الرياضه حتى انا راه كندير الرياضه غير في المنزل. ان شاء الله ملي نساليو الريجيم راه غادي نتوزن حداكم كيف ما توزنت في الاول ان شاء الله، وغادي تشوفوا نكتشفوا كاملين النتيجه. كمون بدون ملح، كندير غير الكمون والفلفل الاحمر. اللي بغى يفورهم يفورهم، اللي بغى يديرهم في الفرن يديرهم. انا غنديرهم في المقلاة بدون زيت. كنخلطهم مع عصير ديال الليمون الحامض. غادي نخليهم شويه يترقدوا
في هاد التوابل، وعاد غادي نطيبهم ان شاء الله. من بعد ما خليت واحد شويه على ما شرب ليا التوابل، غادي نديرو في المقله، في المقلاه بحال هكذا، ونديرو فوق النار حتى يطيب نار مهيله، يطيب غير بلاتي عليه. نديرو على نار مهيله، واللي بغى يديرو في الفرن حتى هو يديرو على نار مهيله في الفرن، اولا يفورو في الكسكاس اللي كان، المهم بدون زيت. دابا ان شاء الله غنقطع السلطه ديالي. كيف قلت لكم البارح، ديروا شحال ما بغيتو ديال الخس والخيار. دائما كنقولها لكم كلوا بكميه كثيره كثيره، راه كيساعد على خفض الوزن بواحد الشكل ملحوظ. تقدروا تبتعدوا غير على الخبز اللي ابتعدوا عليه، الخبز اللي ابتعدوا عليه ما تاكلوش الخبز من غير في الصباح، باش كتعطيو الجسم الطاقه. كل ما هو اخضر كلوه، رائع. كلوا الكميه اللي هذا انا كنغسل كميه كبيره وكنصايب كميه كبيره كيف قلت لكم، وكناكلو في السناك، كناكلو بحال دابا هكذا في الوجبه. في السناك ملي كيجيني الجوع كناكل الخس والخيار. ولكن الحمد لله دابا راه اليوم الرابع ولفت الريجيم، كناكل واحد الكميه قليله صافي كنشبع. بالنسبه للشرائح ديالي ها هما طابو. هذه هي الكميه ان شاء الله ديال الغدا. غدا متكامل رائع. غادي نرافقو مع عصير الحامض بالنسبه للسلطه، واللي بغى ياكلها هكذا راه حتى هكذا كتجي زوينه ولذيذه. نتمنى انه الريجيم يليق بكم ويعجبكم. الاخوات اللي كيحسوا بالدوخه حيت قاطعين السكر والملح، يمكن لهم ياخذوا 3 تمرات في اليوم، في الصباح ياخذوا، ولا فوق ما تجيهم الدوخه ياكل شويه ديال التمر، راه ماشي مشكل. هذا هو الطبق كيف قلت لكم ديال الغدا. نتلاقاو ان شاء الله في العشاء. سناك كيف عودتكم على العاده، اما فاكهه، اما عصير برتقال، اما خس وخيار، اللي بغيتو اللي كنتوفر عندكم في البيت. ريجيم ماشي مكلف وماشي مجبورين انكم تتبعوه بحذافيره، لا انا كنعطيكم اقتراحات بزاف في اليوم، اللي بغيتيو ديريوه. المهم كنعطيكم اقتراحات اللي مزيانين وغادي يفيدوكم في الريجيم. واللي بغات تتبع الريجيم ديالي حرفيا راه غادي تلقى النتيجه اللي غادي نلقى ان شاء الله هنا في الاخير. نتلاقاو ان شاء الله في وجبه العشاء. دابا ان شاء الله غادي نوجدوا العشاء ديالنا. قررت انني ندير الصوبه بالخضر، خضر بسيطه، اللي كتعجبو شي خضره يديرها من غير البطاطا بلاش من الافضل. غادي ندير هنايا قرع، عندي قرع اخضر، جزر، فلفل اخضر، قرع احمر، بصله متوسطه، بقدونس مقطع، والكرفصاء مقطع، الكرافس اللي كنستعملو في الحريره المغربيه، وهي هذا الكرافس راه حتى هي غنديرو لنا شويه، وواحد حبه ديال الطماطم راني نسيت ما حطيتهاش. غادي نبداو على بركه الله. القرع كيف ما كنعرفوا دغيا كطيب، غادي نقطعها كبيره شويه. بعد غادي ندير الجزر. المهم غادي نقطع هاد الخضره اللي عندي انا، حيت غادي نطحنهم داكشي علاش كنقردهم عشوائيا، ونيت باش ما يجيكمش الفيديو طويل. حتى القرع الاحمر حتى هو دغيا كيطيب. انا مطيبه ان شاء الله غير في الكاسرول، حيت راه مازال الحال بزاف على العشاء. دابا تقريبا عاد العصر.
قزبر مدنوس، كرافس حتى هي قطعها، غادي ندير البصل، ما كتاخذش الصراحه منا بزاف د الوقت. نتوما كيف ما كتشوفوا راه ما قطعتش الفيديو ودغيا ماشي بزاف، في ساعه يمكن لك تصايبيها. دابا بقى لي نزيد فيها ان شاء الله غير حبه ديال الطماطم. دابا ان شاء الله غندير معكم التوابل. عندي هنايا ملعقه كبيره زيت الزيتون، غادي ندير شويه ديال الابزار، شويه ديال الفلفل الاحمر، قليل من الفلفل الاحمر، قليل من الفلفل الاسود اللي هو الابزار، والقليل من الزنجبيل المطحون اللي هو السكينجبير. من الاحسن التوابل تكونوا طاحنينهم على يديكم هكذا. ملحه ما غاديش ندير، وغادي ندير شويه ديال الماء. الخضره راه غادي تطلق الماء، ولكن كندير واحد كاس ديال العنبه ديال الماء ونخليوها طيب ان شاء الله. ملي طيب غادي نطحنها. غير الشوربه ديالي من بعد ما وجدات كتجي زوينه ولذيذه رائعه. اللي بغى يدير شويه وجه الملح يديرو، صحيه وزوينه وكتوجد في رمشه العين ان شاء الله. هذه باش غادي نتعشى ونقدر ناكل تفاحه اولا شهديه، اي حبه ديال الفواكه من غير الموز وصافي. ان شاء الله نتلاقاو غدا ان شاء الله في اليوم الخامس من سلسله الرجيم. لاول مره كيزور القناه ما ينساش الضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو وتفعيل الجرس باش يوصلك دائما كل ما هو جديد في القناه. والله يخليكم ما تنساوش شرب الماء بكثره، والرياضه. الرياضه كيف قلت لكم واخا غير شغل المنزل راه هو الرياضه. اللي بغى يلعب الحبل يلعب الحبل، اللي بغى يتمشى نصف ساعه يتمشى. المهم واحد خصو يتحرك شويه. الريجيم بوحدو ما كافيش، ضروري خصكم تحركوا شويه باش الجسم ديالكم كيدير واحد المجهود. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله غدا.